أهلا بيكم في بيبرس أكاديمي. عندك 8 ساعات عمل يومية، لكن فعليا الانتاج شغال 5 ساعات بس. ماكينة سعرها ملايين واقفة. هقول لك على مؤشر يا صديقي هيفرق معاك جدا، هو الافيلابيلتي. خلينا ناخد مثال. عندنا 8 ساعات عمل يومية. ال8 ساعات عمل يومية دول فيهم مخطط داون تايم، وده بيبقى الاونس. يعني ايه الاونس؟ مش وقت انتاج، زي الراحة، زي الصلاة، زي الغداء. بقية الساعات العمل اليومية ده مخطط انتاج بقى فعلا. اللي بيتخصم منه بعد كده الان بلاند داون تايم، اللي هو زي التأخير، عطل، انتظار مواد، حركات غير ضرورية. دي الحاجات اللي بتأثر على الافيلابيلتي. المعادلة البسيطة بتاعت الافيلابيلتي هي وقت التشغيل الفعلي على الوقت المخطط للإنتاج. شوية التوقفات أو انتظار المواد أو حركات غير ضرورية عمل معايا مثلا 5 ساعات من ال7 ساعات اللي المفروض يبقوا وقت تشغيل إنتاج. فكده النسبة بتاعتنا الافيلابيلتي 71%. لما نيجي نحسبها كتأثير مالي، لو الساعة عندنا بتتحسب ب50 جنيه يبقى احنا خسرنا 20 ساعة في اليوم. ال20 ساعة في اليوم دول يطلعوا معايا حوالي 1000 جنيه في اليوم خسارة. طب ده بالنسبة للعمالة. ينفع نحسب نفس المؤشر للماكينة؟ بس هنا في فرق مهم جدا هنعرفه بالمثال ده. عندنا ماكينة الوردية بتاعتها 8 ساعات، يعني 480 دقيقة. خلال اليوم ايه اللي حصل؟ لقينا عندنا 30 دقيقة عطل، و20 دقيقة انتظار خامة، و10 دقايق تأخير للتشغيل. فحصل عندنا توتال لوسز او اجمالي التوقفات بتاعتنا حوالي 60 دقيقة. يبقى وقت التشغيل الفعلي بتاعي 420 دقيقة. لما نقسم 420 دقيقة على 480 اللي احنا كنا مخطط ان الماكينة دي تشتغلهم، هتعمل معايا 87%. الفرق هنا مش وقت مدفوع، هنا استثمار بملايين مش بيشتغل. يبقى لو عملنا مقارنة بسيطة كده ما بين الليبر افيلابيلتي والماشين افيلابيلتي، والعمالة بيبقى عندهم تأخير، غياب، انتظار. انما الماكينه ايه الحاجات اللي بتضيع الوقت؟ عطل، صيانه، تغيير قوالب او اسطمبات مثلا، توقف مفاجئ الماكينه فيها مشكله. معادله واحده لكن السبب مختلف. البشر طبعا بيتاثر بالاداره، والماكينات بتتاثر بالصيانه. عايز ابسطها لك واقسم لك الوقت البيلر اساسي تقدر من خلاله تعرف ايه اللي بيأثر على المؤشر بتاعنا الافيلابيلتي، تبتدي تركز عليه. اول حاجه عندنا المين اوبريشن. المين اوبريشن ده وقت تشغيل فعلي بيضيف قيمه. السبورت اوبريشن ده نقل بقى، تجهيز، مناولة. تالت حاجة عندنا السيت اب، ده طبعا تجهيز او تشغيل اولي بيتعمل كل ما اجي اشغل الماكينة. اللوسز تايم اللي هو ده بيبقى اعطال، انتظار، تأخير، توقفات زي ما وضحناها. الالاونس قلنا ده بيبقى مخطط ان هو يكون موجود، زي الراحة، الصلاة، احتياجات بشرية. اللي بيأثر على مؤشرنا النهاردة هو الجزء الاحمر ده. كل ما الاحمر ده يكبر كل ما الافيلابيلتي عندنا ينزل. الماكينة هتلاقي طالعة معايا 87% والليبر 71%، مع ان الاثنين شغالين نفس عدد ساعات، بس الفرق هنا في حجم الجزء الاحمر اللي اثر على العماله واثر على الماكينه. اول خطوه لتحسين الاداء انك تصغر الجزء الاحمر ده. اللوس تايم ده لازم يقل، لان كل دقيقه بتقف بتاكل من ارباحك، سواء كانت عطله من العماله او توقف ماكينه. مؤشر الافيلابيلتي ده مش رقم عادي، ده العمود الاساسي اللي بيتبني عليه حساب مؤشرات الاو ال اي والاو اي اي. ولو حابب تفهم بالتفصيل وتعرف ازاي تحسبهم صح، هسيب لك لينك الفيديو في الوصف عشان تكمل الصوره للنهايه. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واشوفك الفيديو الجاي يا صديقي.